البروفيشنال ميك اب كورس في كارير جيتس بيركز على نقل موهبة الستودنت لليفل أعلى، سواء من التكنيك، سواء من الألوان، سواء من الستايل اللي هو هيتعلمه. بيتعرف فيه على كمان حاجة اسمها كونسلتنسي دي بتبقى أهم حاجة في الميك اب، لأنك بتفهم الكلاينت بتاعك، سواء هو فاشن ديزاينر، سواء هي برايد، سواء هي واحدة جاية تعمل ميك اب في ايفنت. لازم ان انت تفهمي البرايد بتاعتك او الكلاينت بتاعتك علشان تعرفي تديلها اللي هي عايزاه. اللي بنتميز فيه كمان في الكورس انه 90% من الكونتنت بتاع الكورس الستودنت بتشتغل عملي، بتتعرف ازاي تمسك التول، تمسك الفرش بتاعتها، ازاي تتمكن من ميكسنج الالوان. كمان الستودنتس بتشتغل على بعض، ممكن تشتغل على موديلز، تشتغل على different features، فيس فيتشرز، عظم مختلف، الوان مختلفه، السكين تون. وفي نهايه الكورس بتاخدي شهاده معتمده من كارير جيتس ان انت بقيتي بروفيشنال ميك اب ارتست. كارير جيتس ميك اب بروفيشنال كورس هتتعلمي فيه كل التكنيكس اللي تقدر تساعدك تكوني بروفيشنال ميك اب ارتست.